يا جماعة صدقوني الكاميرا تظلم هذا المنظر. ربيع هذه السنة في الجزائر ليس كأي ربيع عشناه من قبل، ولا يمكن وصفه بكلمات مكتوبة مسبقا. من فضل الله علينا بعد أمطار الخير الغزيرة التي نزلت طيلة الخريف والشتاء الماضي، الأرض تنفست بطريقة عجيبة ما شاء الله. شوف الجبال، السهول، حتى الأماكن التي كنا نظن أنها جفت كلها انفجرت باللون الأخضر الزاهي. الغطاء النباتي كثيف جدا، الأزهار البرية غطت على كل شبر بطريقة لم نراها منذ سنوات طويلة في كل ربوع الجزائر.